التلاميذ والتلميذات، مرحبا بكم وعشرة مباركة، وأدعوكم للدخول للقناة ديالي باش تدعموني كيف ما أنا كندعمكم باش يوصلكم المزيد من المعلومات إن شاء الله. مرحبا التلاميذ والتلميذات، جي دعموا اشتراك علمي. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتناول لكم واحد التمرين حول الكونفيغوراسيون إلكترونيك أو البنية الإلكترونية على غرار واحد التمرين، بحيث عندي واحد الجزيئة اللي هي H2O وكيعطينا في الأسئلة الأولى على شكل جدول. في البداية تيطلب منك البنية الإلكترونية. البنية الإلكترونية وكناخدو كنحاولو نوزعو هاد الجزيئة إلى هيدروجين وأكسجين. كتكون من دو زاتوم ديدروجين يعني اتوم دوكسيجين، وكنعرفوا بان زد لو نيميرو اتوميك ديال الهيدروجين اللي هو 1، لو نيميرو اتوميك ديال الاكسجين اللي هو 8. اذا من كيطلبونا البنيه الالكترونيه بالنسبه للهيدروجين، كنعرفوا الهيدروجين عنده ان سول الكترون، والبنيه الالكترونيه هي الاولى هي ك، يعني ان الهيدروجين كينتمي للدور الاول وكان عنده الكترون وحده. بالنسبه للاكسجين عنده جوج ديال الالكترونات في الدور الاول اللي هو ك، وكيبقاو 6 في الدور الثاني. اذا بالنسبه للبنيه الالكترونيه الهيدروجين تيتكتب على شكل ك على بيسانس 1، والبنيه بالنسبه للاكسجين يتكتب على شكل ك أس 2 ال بيسانس 6. ثم الخانة الثانية كيطلبوا لو نومبر ديليكترون توتال، عدد الكترونات الطبقة الخارجية، نومبر توتال طبقة الخارجية. استسمح NT ديال الطبقة الخارجية. إذا بالنسبة للهيدروجين عنده طبقة وحدة يعني كينتمي للدور الأول، وعدد الإلكترونات اللي كينتميو لهاد الطبقة هذه هي وحدة. ثم بالنسبة للأكسجين الطبقة الخارجية ديالو هي لاكوش ال أو لا الطبقة الثانية، وعدد الإلكترونات اللي كاينين فيها هما 6. ثم غندوزو دابا غنشوفو عدد الأزواج اللي رابطة وعدد الأزواج الغير الرابطة، لو نومبر دو دوبلي ليون وكنسميوها ان ال، وعندنا لو نومبر دو دوبلي نون ليون يعني عدد الأزواج الرابطة ان ال. وهاد ان ال كتساوي عندها واحد لا ريلاسيون اللي كتربطنا في هذه الحالة هي إلا كانت عندنا ان ليليمون شيميك من الدور الأول، فهاد ان ال كتساوي ان توتال موان ان تي موان كنقصو منها عدد الالكترونات اللي موجوده عنده هي وحده. ثم بالنسبه للاكسجين عدد الالكترونات ان توتال ديال لاكوش يعني بالنسبه للهيدروجين باش تكون عندنا هذه الطبقه ديالته ساتوري يعني مشبعه، شحال ديال لي زيليكترون خاصهم يكونوا عندها؟
اذا بالنسبه للدور الاول عدد الالكترونات في حاله الاشباع اللي هي ان تي تيغالا جوج. سمحوا لي هنا غادي نخرجها، هي جوج، وكنقصوا منها عدد الالكترونات اللي كاين عنده. بالنسبه للاكسجين تينتمي للدور الثاني، كنشوفوا عدد الالكترونات ديال في حاله الاشباع هي 8 ان ال اللي هي 8 ناقص عدد الالكترونات اللي كينتمي اللي عنده في الدور الثاني اللي هما 6. وهنا غتبقى لي 8 ناقص 6 هي 2 و2 ناقص 1 هي 1. صافي ديال كوا الشرح ديال هذه ها هي. عفوا هنا اذا بالنسبه للهيدروجين هذه هي الخانه ديالته. انا كتبت هنايا استسمح عفوا. قلنا ان ال بالنسبه للهيدروجين باش تكون هذه الطبقه ساتوري، وحنا كنتواجدوا في الطبقه الاولى. الهيدروجين كيتواجد في الطبقه الاولى اولا بيريود 1. دونك اللي باش تكون ساتوري خصها تكون عندها جوج لي زيليكترون، كنقصوا منها شحال من الكترون عنده. هو عنده غير الكترون وحده اللي كاينه ناقص 1. اذا الريزولتا كتبقى 1. Ça veut dire quoi? ان الهيدروجين il peut avoir une seule doublé lion. يعني الهيدروجين ممكن يعطينا ان دوبلي ليون. بالنسبه للاكسجين كيعطينا دو دوبلي ليون، جوج ديال الروابط، جوج ديال الازواج رابطه. alors بالنسبه لو نومبر دو دوبلي نون ليون، القاعده كتقول هو ان نون ال هي nombre de mol nombre d'électrons total nt moins le nombre de liaisons, de doublées liaisons nl sur 2. إذا بالنسبة للهيدروجين le nombre d'électrons total la couche périphérique يعني الطبقة الخارجية اللي هي 1 ناقص le nombre de liaisons de doublé ليون ثاني هي 1 مقسومة على جوج، إذا تيغال 0. Ça veut dire أن الهيدروجين لاتوم ديدروجين عندها ان سول الكترون في لاكوش بيريفيريك ديالها وما عندهاش شي دوبلي نون ليون. صافي الكترون وحده اللي عندها. بالنسبه للاكسجين عنده 6 ديال لي زيليكترون وكيدير جوج ديال العلاقات، عنده دو دوبلي ليون ها هما، وكيبقاو له لي دوبلي نون ليون كيبقاو له زوج. اذا بالنسبه للنومبر دو دوبلي نون ليون بالنسبه للاكسجين اللي هو لو نومبر دو d'électrons total de la couche périphérique اللي هو 6 moins le nombre de doublés lions اللي هو جوج مقسومة على جوج كتساوي 6 ناقص جوج 4 مقسومة على جوج هي جوج. هنا كنبينو بلي ان الاكسجين من كيربط جوج د العلاقات مع دوطر اتوم اخرين كيبقاو له دو دوبلي نون ليون. وإلا بغينا نعرفو واش في هذه الحالة باش كيربط علاقات يعني هذا الاكسجين كيكون ساتوري، فعلا ساتوري، لان ها وحده جوج 3 4 ها 5 6 7 8. اذا بالنسبه لهذا التمرين هذا ها هو. ثم امر لواحد السؤال اللي مهم عاود تحته هو ثاني. في هذه الحاله هذه هي كاين واحد المجموعه من الاسئله تعطينا هنا. تروازيامون تيقول لك الهيدروجين هي واحد الذره، تيقول لك ا كيل بيريود ابارتيانتيل، يعني اش من دور كينتمي له الهيدروجين. كنعرفوا ان الهيدروجين عنده الكترون وحده وكيتوجد في لا بيريود 1 يعني كوش ك.
بالنسبة للأكسجين عنده 8 ديال لي زيليكترون نيميرو اتوميك، دونك تنتمي للبيريود. غتاخدو هنا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالو اللي هي ك جوج ال، كيف سبق لنا اشرنا ليها ك جوج ال 6، يعني كينتمي للدور ال اللي هو بيريود الثانية اولا لاكوش ال. بالنسبة للكلور باغ اكزومبل، إلا درنا لا كونفيغوراسيون الكترونيك هي ك puissance 2 L puissance 8 M puissance 7، يعني كينتمي لا بيريود M اللي هي 3 أو لاكوش M. إذا هذا السؤال هذا يتعلق بلا بيريود ديال شاك اسبيس شيميك. ثم كيقول لك عطينا لو جروب. بالنسبة للهيدروجين اش من جروب، يعني اش من كولون، اش من خانة عمودية. وهذا في هذه الحالة هذه هي كل عنصر كيميائي كيتنخض على حساب شحال من الكترون عنده في لاكوش الاخرانية. بالنسبة للهيدروجين عنده لاكوش ك، عندها ان سول الكترون في لاكوش بيريفيريك، دونك هذا il appartient au groupe 1. بالنسبة للأكسجين عنده لاكوش ال وفيها 6 ديال لي زيليكترون، alors l'oxygène il appartient au groupe 6. De même بالنسبة للكلور il appartient عنده في 7 ديال لي زيليكترون في لاكوش M، donc il appartient au groupe 7. وهكذا كنكونوا جاوبنا على هذا التمرين هذا هو بالتفاصيل ديالو وبلي ديتاي ديالو. وشكرا، وما تنساوش الاشتراك في هذه القناه هذه، دعمونا بلايك وتحفزونا كذلك باش نعطيكم دائما المزيد من المعلومات. واللي عنده شي استفسار او شي حاجه يحاول يبعث لنا به على الواتساب ديالي. وشكرا.